السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا بكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نقدم لكم هذا الضريس، هذا ساهل وكبير، كيطلع غزال وكيطلع دغيا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدمه لكم وان شاء الله تفهموه، وكنتمنى الشرح ديالي يكون واضح والصورة حتى هي تكون واضحة. وما تنساوش البنات اللي جدد وعاد شافوا الفيديو هذا يدخلوا يديروا اشتراك، وما تنساوش ديروا لايك وديروا شي تعليق من عندكم. وبسم الله على بركة الله نبدا. انا هنا كما شفتوا راني خادمه، ها هو شتي الضريس. هاد الضريس هذا كيجي مختلف، كيجي هنا بحال غرزه الراندا، كيجي بحال الهرم وهو غير ضرس. انا نوريكم الطريقة ديالو. وكنديروا فوق منه هاد الضريس الصغيور ديال واحد الخيط. انا برمه على 3 الشعرات وليبره على حساب العقيق. انا دايرة الرقم 4، كيجي فيه هذا العقيق كبير. نتوما لكم الاختيار باش ديروا كبير اولا ديروا صغير. بسم الله. ضربنا غريزة الاولى اللي شدينا فيها هاد الحبكة، بلاتي نقرب لكم بحال هكا باش تشوفوا مزيان. خليونا دابا من هادو ونبداو من هادو كاملين. نبداو دابا المرحلة الاولى، واعتبروني كنبدا من الاول. كما شفتوا انا ما دايرة لا حبكة لا والو، لان ما كتبقى فيه حتى شي بلاصة ما معريه. غنبداو. درنا الغرزه الاولى وهي البداية، ها هي كما قلت لكم ما اعتبرونيش باديه هذا، وهذه الغرزه الثانية. في الغرزه الثانية غادي نشد هنا وندور 2 دورات، شفتوا 2 دورات في الغرزه الثانية. غنخلي الخيط قدامي ونرجع في هذه الغريزة هذه، ماشي هنا. هذا هو الاختلاف باش كيجي بحال هكا بحال غرزه الراندا. وغنرد لعندي هاد العوينة هكا بحال هكا باش كيتكون عندي هاد الضرس الصغيور. نعاود هنا نضربو غريزة في الثوب، ناخدو من هنا من التحت وندورو 2 دورات، نردو الخيط لعندي وندور 2 دورات بحال هكا. هاني دورت هنا 2 دورات، نخلي الخيط القدام، غناخدو من هنا بحال هكا ونردوه بهذا الصبع ونجرو باش كتكون عندنا هذا الرويس هذا. وهنايا في هاد الغريزة هادي، ماشي في هنا، في هاد الغريزة هادي نديرو غريزة بحال هكا، ناخدو من الثوب. دابا حنا هنا يلاه دايرين 2 درس ديال 2. دابا غنعاودو نزيدو بحال 2 دورات هكا. ناخدو من هاد الغريزة هادي غير غرزه عادية هكا، وهنا ندورو 2 دورات بحال هكا. نرجع هنا في هاد الجنب هذا ونرجع هكا ونهبط هكا بغريزات عاديين، والخيط اللي راميه ليه هادي ديما ناخدوها بحال هكا. شفتوها هما بداو كيبانو الغريزات. نعاود نديرو ضريبة في الثوب، نديرو 2 دورات. حنا دابا هذا ديال 3، حنا دابا هاد الدرس هذا دايرين رقم 4، دايرين الدرس ديال 4. طلعنا دورنا 2 دورات. دابا هنايا غير غريزة عادية، وهنايا غريزة الفوق، ديروا 2 دورات، خليو الخيط ليه ونرجعوا من هاد الجهة ونديروا هكذا ونهبطوا بغريزه عادية، غريزة الراندا هكذا. هكذا ها هو، شفتوا كيفاش كيجي الغرزه ديالو بحال غرزه الراندا، كيجي مختلف. هنا غادي نضربو ضربه في الثوب، نعاودو الضربة الثانية في الثوم. دابا غنديرو العقيقة. احنا دابا درنا العقيقة، دابا غنضربو في هاد الغريزة تحت. هاي كنتمنى تبان لكم غريزة عادية. شفتوها؟ هنا كما شفتوا الخيط قصار ليا، فبلا ما نكمل به غادي ندفنو هنا بحال هكا تحت في الثوب، وغادي نجيب خيط جديد غادي نضربو هنا لتحت، وغناخدو هاد العوينة هادي نزيرو ونرجعو نديرو غريزة فوق من هذيك الغريزة بحال هكا. شوفوا صافي، ونحبكو 3 ديال الحبكات. ردينا الخيط لعندي ونزير هكذا، 1 2 3. شفتوا 3 اللي حبكنا في هذا الخويط هذا. دابا غنديروا العقيقة. ها هي، ناخذ من الراس ديال الضرس ديالنا بحال هكا، شفتوها، وغادي نرجعوا لهاد الغريزة هادي اللي حبكنا بحال هكا، ونعاود نرجع لنفس فاش ضربت في الاول في الراس بحال هكا. صافي، دابا بقات لي غير عملية ديال الحبيك. كنرد الخيط لعندي ونبقى غادا هكذا وانا كنحبك تنعمر هاد الخيوط ديالي بجوج بحال هكا. سهل البنات، غير ركزوا معايا وان شاء الله غادي تفهموا هاد الطريس هذا. بحال هكا كنعمروا دوك الخيوط مزيان. شفتوا ها هو عمر. دابا غننتقلوا للخيط التحتاني، نحبكو حتى هو بحال هكذا، والخيط ديما عندنا والبره ديما هكذا في الوسط. هكا شفتوا ها هو جا بحالو بحال هاد الاول. شفتوا ها هما عامرين هاد الحبيكات هكا محبوكين مزيان معمرينهم. دابا غادي نديرو الغريزة الاولى بحال هكا، والغريزه الثانية فاش نبداو الدرس الاخر. شفتوها بحال هكا. شفتوا طريقه سهلة ما صعيباش. كنتمنى تكونوا فاهمين، ولا ما فهمتوش شي حاجة قولوها ليا في التعليق. مرحبا، علاش لا. هنا ندورو هنا تحت ونرجعو عاود ندورو الفوق بحال هكا، عاود نرجعو ندفنو هكذا. ناخذ من هاد الغريزة هادي، هي كتكون مبيناش بزاف ولكن كناخذ منها كتعطي جمالية للدرس. كيجي الدرس كانك خادمه بالغريزه ديال الراندا، ما كيكونش بحال الدرس الاخر العادي، كيكون مختلف شوية بحال هكا. ندور عاود من هنا 2 دورات، 1 2 صافي. لا هنا غير غرزه وحده، هنا غريزة وحده صافي. كنديرو غير من التحت ومن الفوق، هي فين كندورو 2 دورات. هنا ماشي من هنا غادي نضربو، غنضربو من هنا. ديما انا كناخذ في هاد العيون بوحدهم، ما كناخذش هنا. ندور هاد لهنا وناخذ هاد الغريزة هادي في الوسط اللي كنا ما لويناش، وناخذ ما ناخذش من هنا، شفتوها. غناخد هادي واخا غير ديال 3 كيجي الضريبات ديالو بحيلة فيهم غريزات الراندا بحال هكا. نبقاو مستمرين حتى نديرو هاد الطريس الصغيور. ما هو بعد ما ساليت هاد الوحيدة هادي، ها هما شفتوا كيفاش كيجيو بلا درس، ها هما حتى هكذا كيجيو غزالين. الا بغيتي ديريهم هكذا خفاف، بغيتي تعمريهم شوية وتعطيهم جمالية اكثر كتزيديهم هاد الدريس. نبداو على بركة الله، نديرو كما بداو بحال الا بدينا من الاول. انا درت الغريزة الاولى في الغرزه الاولى ديال الخيط الابيض، نعاود الغريزة الثانية نضربها هنا، نرد الخيط اللي عندي، ندور جوج دورات بحال هكا. دابا حنا كنديرو نخلي الخيط هنا، ندور بهذا الصبع هذا، نشد باش كنكون هذا الرويس هذا. عاود ندير غريزة هنا، نرد الخيط اللي عندي وندور جوج دورات. طريس ديال واحد معروف ساهل، ديما هكذا ندورو هكذا اللي عندنا وندورو هكذا جوج دورات الخيط اللي عندنا. دابا كنخليو الخيط فوق المخدة وكنجرو القدام، نشدو عاود من هنا هكذا، شفتو، خليو الخيط فوق المخدة قدام هكا، ونديرو هاد الغريزة هادي في الوسط وندورو هكا بهاد الصبع هذا، كنبركو هنا باش كيخرج لينا هاد الراس هذا. صافي هنا في الحبكة غنخليو غريزة ونضربو غريزة، لان الحبكة كتكون الضريبات ديالها مقتربين بزاف. نديرو هكذا جوج، نخليو الخيط ديما هاد الصبع هو اللي كيخدم معنا في هاد الطريس الصغيور هكا هكذا. شفتوا كيفاش كيجي ساهل بحال هكا، جوج ضربات جوج لويات عفوا. نخليو الخيط عندنا بحال هكا في الدائرة وندورو الخيط هكذا، نخليو غريزة ونعاودو الثانية هكا، نرد الخيط اللي عندي وندور جوج دورات بحال هكا، نخليو الخيط القدام وندورو هكا. كنتمنى تكونوا فهمتوا، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. هيا هكا بحال هكا نبقاو مستمرين حتى ندوزو بالدرس عليهم كاملين بحال هكا. شفتوا نبقاو هكا مستمرين معاه حتى ندوزو بهم الدرس كاملين. ها هو هاد الدريس، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هاد الدريس هذا وتجربوه ان شاء الله. والى اللقاء البنات قبل فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.